احلى طبق مخلل اللفت. ان شاء الله هيعجبكم. عايزين تعرفوا هو اتعمل ازاي؟ الاول سموا بالله وصلوا على رسول الله، وشوفوا بعد كده الخطوات اللي هي على اساسها اتعمل، وبالهنا والشفا لكل اللي هياكل منه. طبعا اول حاجه هنحطه في ميه وهنغسله. بعدين هنطلعه بقى في صينيه نضيفه. واهو بعد ما غسلته كله، وبعدين هنجيب بقى السكينة والقطاعة اللي المشرشرة ديت وهنقطعه. أول حاجة هنمسك الواحدة نقطعها كده بالعرض ده كده. خلاص، بعدين هنجيب الشرشرة ديت بقى القطاعة دي وهنقطعها بيها. هيبقى بقى بالطريقة دي. شايفين؟ كله مشرشر، حتى الحرف بتاعه برضه اهو. اهو كله بقى بنقطعه كده اهو. شايفين؟ وكله بقى هنقطعه. بس نحاول بقى ايه، ما نقطعهوش شوية قوي عشان ما يتهريش، يعني يبقى ايه تقطيعه حلو كده، يعني بالعرض ده كده او كده. ماشي. واهو بعد ما قطعته ماشي وحطيته في المية اهو. خلاص، بعد كده بقى ايه بحطه في البرطمان
بحط حبة في البرطمان، وبعدين بحط ايه كل شوية احط عليه ايه ملح كده اهي كده اهو. كل ما احط شوية اهو ارش عليه شوية ملح كده علشان ايه الماء اللي فيه تنزل، واروح جايه بردك ايه حاطه شويه اه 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 وبردك هروح جايه حاطه عليه ايه شويه ملح صغيرين كده اهو، ارش بس مجرد ارش بس كده، وكده لغايه ما ايه مخلص البرطمان كله. وبعد كده بقى هنعمل المحلول الملحي بتاع المخلل. مش بقى كل كيلو يتحط له قد ايه ولا من الكلام ده، لا هو بطريقه بسيطه جدا وسهله. انا بفرغ الملح كده ماشي، وبعدين اقلبه خلاص اهو. وبعدين بجيب بيضة زي دي كده بحطها بالراحة كده اهي، هي نزلت تحت خالص، اتني بقى احط ملح اهو لغاية ما هي تطلع فوق اهي. يبقى ساعتها ايه المحلول الملح ده مظبوط مية مية اهي. اقلب طبعا كده اهي، بس خلي بالنا ان في بيضة ايه موجود اهي. لسه برضك ما طلعتش، بحط ملح برضك اهو. ونجيب نقلب لغاية ما البيضة اللي طلعت فوق، ده اللي هو بيبقى بالظبط الملح المظبوط او المحلول الملح المظبوط. برضك لسه هنحط برضك هنتنينا بقى نقلب كده لغاية ايه ما نلاقي البيضة طلعت فوق اهي، طلعت فوق اهي اهي اهي. يبقى كده المحلول الملحي مظبوط مية مية خلاص. بعد كده طبعا هنشيل البيضة كده اهي ماشي، وهنبدأ بقى ايه نفرغ في الايه برطمانات كده اهي اهي. وبكده خلص بقى ونغطيهم. وبعد كده بقى ايه بنغطيهم اهو، ده الصغير ماشي، وده البرطمان الاولاني اهو اهو، وده البرطمان التاني اهو ماشي اهو. عملنا 3 برطمانات ما يجيش في ما خدش وقت معانا يعني اهو. هو فاضل حاجه بقى هقول لكم عليها اللي هي ايه بقى البنجر. انا كنت بقطعه واحطه، لا الطريقه الصح بقى والمظبوطه اللي انا بجيبه وبعدين بنقعه في الميه كده اهو، شايفين اهو اهو
ينزل بقى اللون الاحمر بتاعه كله. وتاني يوم بقى ايه، بنقص شويه ميه من الموجوده في البرطمانات دي، واحط بدالها ميه الملونه اللي هي بتاعت البنجر. وبالهنا والشفا للي هياكل منه. وبكره ان شاء الله بقى هوريه لكم لما اكون حطيت عليه اللي هو الميه الملونه وايه، وتشوفوا شكله ايه قبل ما يتخلل بقى خالص. ودي طبعا هتكون اخر خطوه. وهوت بعد ايه ما شلت الميه منه، حبه ميه منه، وده اللي هو البنجر اللي حطيته نقعته من امبارح وايه وسبته، وده لونه. وبعد كده بقى هزوده بقى، هزود البرطمانات التلاتة دولت بالميه دي بنفس الطريقه دي اهو. حبه هنا وحبه هنا وحبه هنا، ماشي اهو. واهي بعد ما عملتهم حطيت الميه اللي هي بتاعت البنجر بنفس الطريقه دي اهي. اخر خطوه بقى ان طبعا ايه هغطيهم، ماشي، واقفل عليهم بس اهو كده. يبقى كده شوفوا بقى احلى 3 برطمانات مخلل اللفت اهو، نضيف وطبعا طعمه روعه وجميل جدا، وبالهنا والشفا اللي هياكل منه. تعالوا بقى نفتح عليه كده ونشوفه اهو. ادي البرطمان الكبيره، شايفين منظره؟ بالهنا والشفا اللي هياكل منه. واهو بعد ما نفرغ بقى منه اهو، شايفين شكله؟ شايفين؟